الحرام مشانك بدي أرضي، ورايح أخلي الإنس والجن والخلائق كلها تعجب من قدرة رضاي عليك ومن مدى رضاي عليك. خير الأبواب الجنة اللي بدك إياها. ليه؟ لأنه أنت ما كنت ضعيف، أنت ما كنت مريض، أنت ما منعت عن الحرام عن المعصية، لا، أنت كنت تستطيع تعمل الغلط، كنت تستطيع تعمل الحرام، كنت بإيدك هذا الشيء وما مالك معك، ولكن لوجه الله. هذا يا إخوانا، هذا يوم القيامة، هاي أكثر الناس سوف تؤجر عند الله يوم القيامة. مشان هيك يا أحبتنا الكرام، لما تشوف الصالحين اقرأ قصص السلف الأول، اقرأ قصص الصالحين يا إخواننا الكرام. شباب 2 من الصالحين راحوا يحجوا، كان عند خيمة هيك خيموا منطقة، تعرف زمان كانوا على الجمال والخيول، وشباب 2 حلوين عليهم العين ما شاء الله زي أفضالكم. هسا خلص الأكل معهم، منطقة هيك صحراء، فواحد بيقول للثاني بلاش 2 نروح، واحد تعال انت نتناوب، واحد يروح يجيب الأكل وإحنا بظل هنا إن شاء الله، حتى واحد يتريا واحد يروح يجيب الأكل. قال ظلوا اللي في الخيمة، ظلوا اللي بالخيمة، شباب جدعان، وكانوا زمان يتعبوا، هذول من أهل الخيول في الجهاد في سبيل الله، كانوا في السلف الصالح مش بس في الحاج. إخواننا الكرام، فالشاب هذاك غاب، هذا عند الخيمة صار يصلي لله سبحانه وتعالى ما شاء، بعد ما سلم سمع خروشي عند الخيمة، طل ولا هي فتاة بنت، فقال يا ساتر احنا من كل يوم، يا أمة الله ما خطبك؟ شوفي ما رضت تحكي، ما خطبك؟ ما رضت تحكي. صارت تعطيه إشارات معينة، فقال لها أما وجد الشيطان غيري ليجعلك تتزينين له؟ والله لو ووقفت 100 امرأة مكانك ما أنا بالذي يغضب الله. حملت حالها وشردت. ماذا شاب إيمانه بلاد، طلع صحراء وخيمة ولحاله. هاي أنا اللي بقوله، هاي بقول تمنع حالك عن الحرام. انه اللي رجع هسه ما خلصتش القصة، رجع صاحبه قال له مالك شو في شيء صاير من وراك؟ قال له والله يا اخوي والله صار هيك وهيك، بس ربنا نجاني الحمد لله رب العالمين. صار هيك. كم صاحبه صار يبكي، قال له طب مالك انت بتبكي؟ انا صارت معي. طب وانت مالك؟ قال له ببكي على قوة ايمانك، خفت اني انا ابكي محلك وما اقدر اثبت. طلع وين الشباب؟ قال له ببكي عالي نيالك، خفت اني انا حطيت حالي هسه محلك اني ما اثبت. فمن اجل الله يا اخوه طلعوا الشباب. ماتوا هذول 2 الاخوه، وماتوا الصالحين، وماتت الشباب، وماتوا المجاهدون، وماتوا الحجاج، ومات ذكر الله سبحانه وتعالى. سنة بحكي عنهم القصة صارت قبل 100 السنين. نيالهم ونيال كل الشباب امثال حبيب قلبي وجهي. كم مرة سرد ذاكر وجهي والله يا اخواننا، والله انه على خير، والله دليل انه على خير. الله سخرني احكي اكثر من مرة اسمه على لساني، الله يرحمه. طلع الوجه النير، طلع المنور، طلع الملاك، والله ملاك ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظكم يا اخواننا، الله يرحمه برحمته. حبايبنا شبابنا، لا اريد ان اطيل حضرتكم، والله يا اخواننا أنا الوقت بنساه لما بكون امام جمع طيب زي هيك. والله يا احبابنا هذا البلد نحبه في الله عز وجل، والشيخ مسعد يشهد على ذلك والمشايخ. يا حبايبنا شبابنا، اطلب طلب من كل شبابنا، لا تأخروا التوبة، لا تأخري بحياتك التوبة. وجيه ما كان يتوقع انه يتوفى، كان الموت مفاجئ. وجيه ما كان على فراش المرض زي ما سمعت، كان موت مفاجأة. صحيح يا عم ابو خالد، عم ابو يوسف؟ حسب ما حدثت، اخذت معلومات دقيقة من اهلي ومن مشايخنا الافاضل واصحابه. شاب ما كان متوقع انه يموت في هذيك اللحظات، فاجأه الموت. ولكن وجيه فاجأنا، الموت فاجأ وجيه، ولكن وجيه فاجأنا انه كان جاهز، كان مستعد.
كان جاهز. حسني أنت جاهز للقاء الله؟ بسأل حالي أنا، هل أنا جاهز؟ هل إحنا جاهزين يا إخوة؟ يا إخواننا نصيحتي لكل الشباب، كن مستعدا للقاء الله في كل لحظة. تعرفوا بستأذنش حد، قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. طلع له آية، شو يعني؟ معاه القائم جاهز، الأمر منتهي مقضي. وكل بكم، شو يعني وكل بكم؟ قائمة الأموات. تعرفوا يا إخواننا كلياتنا إحنا بالعالم مشروع جنائز. إحنا يوم من الأيام في لحظة من اللحظات ولا حدا يظل قضية وقت. السؤال أنا بدري وين أنت؟ هذا الشاب ملهم والله ملهم. موته كان إلهام. نيالك يا وجيه والله يا إخواننا، موته أعتقد أنه سبب هدايات راح يكون لكثير شباب. أنا بحبش نذكر زي وجيه بعد موته بالخير. مين بحبش؟ مين بحبش يوقف واحد ويحكي مثل ما أنا بحكي هسه عنه؟ وأي شاب الله يأخذ وداعته من هذه الدنيا، يأخذ روحه من هذه الدنيا اللي هي الأماني، ويقعدوا الناس يذكروا بالخير. مين بحبش نذكر بالخير؟ عشان هيك الباب مفتوح يا شباب، يا حبايبنا، يا كل الحبايب، يا من أحببناهم الشباب. اللهم إنك تشهد يا رب أن نحب الشباب فيك. ظليتني مصر على أنه الشباب ملاح. بيقولوا لي أكيد ملاح، وراح أظني لما يحطوا الجفن عند عقدتي وبكتب بوصيتي وورثها لكل المشايخ شبابنا ملاح. ومصر وما بتنازل. ما أجا من وحي العبث. وبعرفوا المشايخ لما بقول كلمة يا إخواننا أنا أعرف شو بقول. شبابنا مش بس ملاح، شبابنا أسياد الملاح. شبابنا مش بس ملاح، شبابنا فيها خير، بس بدك هذا الخير تعرف كيف توجهه صح. شبابنا منهم اللي تاه. هسه بدي أسألكم سؤال. إذا واحد فات من غابة بده يروح مارك من طريق، الطريق موجود بغابة، تاه بالغابة، تاه، ننطخه؟ نقتله يا أحبابنا؟ ولا إذا لقيته وأنا بعرف الطريق شو بقول له؟ تعال بدي أوديك، أنا بدي أرشد، أنا بعرف وين الطريق، تعال معي، قل يا الله. واحد فات على أي بلد تاه، تاه بالطريق، تاه، وبجوز دير بالك بجوز يوقف اتجاه معاكس، بجوز يوقف عند مدخل دار، بس هذا تايه. شو بتعمل؟ تيجي تقول له هيك ببساطة، يا أخوي بقدر أساعدك مبين عليك تايه، بقول لك يا أخوي ولا عليك أمر. بدك مثال آخر؟ واحد كلياته بحفرة وضايل طرف أصابعيه، سؤال بتخبط على طرف أصابعيه ولا بتقول له ده طلعك؟ هيك شبابنا، هيك الملاح، هيك بقول أنا شبابنا ملاح فيهم خير، في منهم شوية تايهين بدنا نمسك بداهم نطلعهم، بدنا نرشدهم، بدنا نكون إحنا مرشدين لهم، بدنا نوجههم، ما نسلمهم للشيطان. الشيطان بكيف إن نقول عن شبابنا إشي مش كويس، بكيف إبليس إن إحنا نيأس من الشباب، بنبسط. ليه؟ تعرفوا ليه؟ بدكم الدليل؟ في دليل بالقرآن. شو الدليل؟ تعرفوا إن إبليس فيه له حزب. تعرف شو إحنا بنعمل قاعدين؟ شو بنعمل؟ من كين قاعدين من حزبه ومنحط بحزب الرحمن. من كين من جماعة. عشان هيك إبليس على فكرة بغيب مني أنا شخصيا، بيكرهني، بكره العمو، بكره الشيخ مسعد، بكره الشيخ أبو محمد، بكره كل شيخ، بكرهه. بس الله حمينا الحمد لله منه، بغيب منا. الشيطان معروف، شو الشيطان؟ إبليس أبو مرة، الله يمرر حياته كله آمين. شو إخواننا بالكم أنت الشيطان شو؟ إبليس ملعون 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 ملعون، ما ملعون. سامحوني انتوا لاحظوا قديش بقول شبابنا ملاح، قديش لما حكيت عن ابليس طلعوا قديش بيلعنوا. ليه؟ لانه الله سبحانه وتعالى قال، طلع شو قال عن الانسان؟ قل يا عبادي الذين اسرفوا عجبوا على انفسهم. مالهم هذول الشباب الملاح؟ لا تقنطوا من ايش؟ من ايش؟ انمي اللي لا يقنطوا من رحمة الله، العصاة ولا الطائعين؟ العصاة. ليه يا رب؟ ليه لا يقنطوا من رحمتك يا رب؟ احنا بنستمع لك. شو قال؟ إن الله يغفر الذنوب شو؟
جميعا. ليه؟ إنه هو إيه؟ الغفور شو؟ الرحيم. أما الشيطان شو قال عنه؟ جيب لي آية في القرآن إنه الشيطان ممكن يفكر يتوب. جيب لي. شو قال الله؟ إن الشيطان لكم شو؟ عدو فاتخذوه شو؟ رأسا. أقوى صيغ الدفاع هاي بعلموها في الكليات العسكرية، بقول لك أقوى صيغ الدفاع الهجوم. الله شو بقول لك؟ إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. اسمع، تتفاوضش معاه، هذا ابليس طوال يظلك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم، كل الوقت لما بيجي لك بده يخليك تزعل، تغضب، بده يخليك تاذي، بده يخليك طوال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بخنس. ابليس مرعرع على معاصي ابن ادم، بيموت عليها، بيموت على انه ابن ادم يعصي الله. بتعرف ليش؟ انطر من الجنه بسبب سيدنا ادم. فعشان هيك قال له ربنا فاخرج منها فإنك رجيم. طلع يا اخوانا شو قال له بعدها؟ شو قال له؟ وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت لمعلوم. إذا مع رب العالمين بكاش أديب، بيبكي أديب معنا. شو قال له الله؟ أنو بيقدر بيسخي يحكي مع الله هيك؟ قال بيحكي مع الله. شو قال له؟ قال له فبعزتك لأغوينهم أجمعين. يا الله، هذا عدونا الحقيقي. فاحنا شو قاعدين نعمل عمليا؟ بنجيب الشباب بنحزبه إن الشيطان إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. إذا له حزب. فيا شباب، كل شاب بتوب إلى الله سبحانه وتعالى ببعد عن حزب الشيطان، وببعد عن المنطقة الخطرة اللي هي جهنم، وبيجي لمنطقة الرحمن اللي هي منطقة وجيه وحبايب وجيه والصالحين والتائبين. فعشان هيك يا شباب، يا اخوتنا الكرام، انت عايش اليوم، تتنفس، تتطلع، تمشي، بتروح، هاي نعمة من الله سبحانه وتعالى أعطاك أخرى عمرك، بس تخليش الوقت يروح، خلي كل لحظة مهمة. لأنه تعرف اللي في القبر شو بتمنوا؟ اللي ماتوا هم ما تابوش شو بتمنوا؟ بتمنوا يرجعوا يصلوا ركعتين. خلص قال رب ارجعون، تمنه ينازع لعلي أعمل صالحا فيما تركت، خليني يا رب أرجع. كلا، شوف الآية، كلا إنها كلمة هو قائلها. خلاص، عمركم شفتوا يا أخواننا 100 رجال؟ سيدنا النبي قديش عدله صلى الله عليه وسلم توفي 1500 سنة، رجع قديش بنحبه، قديش مرات بنتمنى. أنو ما حبش إنه يحضن الرسول صلى الله عليه وسلم وينام على كتفه مرة؟ أنو ما حبش إنه يشوف النبي ويطبع قبله على جبينه؟ مرات لما كنا في العمرة، والله أحوال عند الروضة هناك وعند الشباك لما تسلم على الرسول، شوف في ناس بتكذب من شطر ما بتعيط. أنا مش حابب، بس سؤال، عادي النبي في قبره صلى الله عليه وسلم، وإن كان جسده زي ما هو. أجساد الأنبياء لا تبلى في القبور، زي ما هي جثة النبي صلى الله عليه وسلم، رفاة جثمان الطاهر. إخواننا ما حدش بده يرجع. مشان هيك كل لحظة استغلها، صدقني. لما بقول استقيموا، لما عم أبو محمد بقول استقيموا، أي إمام هنا من الأفاضل إن كان إمام وإحنا ما ذكرنا اسمه، حبيبنا الله يكرمه، استقيموا، اوعى ما تبكاش في السرب الأول. لما بيقول الله أكبر نافس على السرب الأول. لما بيقولوا مؤذن المساجد الصلاة خير من النوم، مثل الزنبرة كفعة، والله ولا إشي أخرك. توضأ، اسمع يا أخوي يا حبيبي، إذا بدكش تتوضأ بالدار، في ناس شوي بتقاعس بتثاقل عن الصلاة الفجر،
على المسجد هناك توفى. كم صلاة فجر راحت. أنا بسأل حالي، صار عمري 48 سنة، بسأل حالي كم صلاة مرت. الحمد لله وفضل الله يا إخواننا، الحمد لله. أسأل الله أن يختم لي بالخير ويختم لكم بالخير يا إخواننا. الحمد لله. يعني يالك يوم ما تصير تطلع وراه وتقول الحمد لله، يا رب يا رب كثر عمل الخير. واحد بيقول لي طب يا شيخ وإذا ورا بكت مش مليحة، يعني سنين وأنا تبت اليوم، شو الجواب؟ شو الجواب؟ واحد الليلة في واحد يتوب، شو يعمل؟ وبكت شوي الأيام معاصي لله. تعرف هذول ربنا هؤلاء بيستقبلهم استقبال عجيب وتوبتهم، بل شو الجائزة يا شيخ؟ يبدل سيئاتهم ايه؟ حسنات. ربنا بحبنا والله يا اخواننا. ربنا خلق النار وما حبهاش، ما بده يعذبنا بالنار. خلق الجنة وحب الجنة. سيدنا النبي بك بده ايانا كلنا نفوت الجنة معاه ان شاء الله يا رب. لا يحرم حد من الحاضرين ولا اهاليهم ولا ذراريهم يا رب من الجنة يا رب، ولا حد سامعنا الآن إلا الله سبحانه وتعالى يدخله الجنة إن شاء الله. فيا شباب الالتزام سهل والله، سهل. ركعتين خفيفتين مع دمعتين الساعة 2 بغيرن كل الموازين. كمان مرة ركعتين خفيفتين مع دمعتين الساعة 2 بكلبن كل الموازين. وإذا بدك تزيد الخير قبل صلاة الفجر بشوية، يعني الساعة خلينا نقول الساعة 4 بوقت اليوم 4 صلي لك ركعتين قيام ليل. وبعدها كل شو شعورك لما تعرف انك انت الناس كلها نايمة وانت قاعد بتقول اهدنا الصراط المستقيم بالليل. ثاني يوم الصبح لما تصبح كل شو شعورك لما تروح على الشغل. اخوانا بس بدعو كل الناس يجربوا هذول الركعتين، يجربوا مثل الوصفة الطبية زي المرشان. جربها، يجربها والله يا إخوة حياة ثانية. أقسم بربي، أقسم بالله. زي ما كان لي واحد قال لي الرمزورات كلهم خضر وأنا رايح، فيش ولا رمزور أحمر. أحدهم بقول لي يا زلمي اليوم اللي بصلي الفجر متأخر معلمي بالشغل بصير يداكن بي، بصير حاسس الناس كلها بتدعفر بيها إذا تأخر صلاة وبيصلي بس بأخرها. فتشوف اللي بيصليها. فيا شبابنا سامحوني إن أطلت، وهذا التطويل والله يا إخوة من الحب لكم، من الحب الذي يعتلج في قلبي لأمتي ولشبابنا طيبين يا إخوان. وأنا بقول دائما أينما أذهب شبابنا هذول بدنا نحتضنهم وندير بالنا عليهم. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أجى على كفار. النبي بتعرفوا لما أجى المهمة بكت صعبة عليه صلى الله عليه وسلم، مش بسيطة. تعرف شو معنات أجى على كفار؟ هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي إيش؟ ضلال شو؟ مبين. يعني ما لهم بكوا كفار. الكفار صنع منهم قادة العالم. طب إحنا مش كفار، شبابنا مش كفار، شبابنا ملاح، شبابنا بدهم بس زكاة، بدهم بس كلمة حلوة والله العظيم. مشايخ بيعرفوا بدهم بسمة بريئة، بدهم تحط يدك على كتفه وتمشي معاه بالشارع وتحكي معاه والله تسلم عليه من قلب. واحد مرة من الشباب بيسألني بيقول لي شيخ زلمة دائما تضحك ولا عمري شفتك بتششر. قل لي يا شيخ ما عندك هموم؟ زلمة دائما مبسوط دائما تضحك. قلت له أنا أحسن من النبي كان عنده هموم صلى الله عليه وسلم. بس بدي أسألك سؤال. قلت له أنت شو ذنبك تحمل همومي؟ صفن والله يا إخوانا. قال لي مش عارف شو بدي أسألك. قلت له لا شو ما بدك اسال. قلت له انت شو ذنبك تحمل همومي؟ اذا انا عندي هموم ليش تحملك اياها؟ ليش انا ابوس في وجهك ولا اكشر بوجهك؟ هاي الابتسامه الك.
مو ميلي، خلي لي اياها. اما هي الابتسامه لك، انت قدامي لازم حقك علي ابتسم بوجهك واحكي لك احلى الكلام. حكمه اخواننا، مزبوط، حكمه مزبوط. يا احبتنا الكرام، وينو عم ابو يوسف حبيبنا؟ الله يجزيك الخير، الله يعطيك يا عم ابو يوسف، يا صاحب القلب الطيب. شهدوا لك وشهدوا لاهل بيتك كل اخواننا وحبايبنا اهل اللد واهل الرمله والناس الطيبه والمشايخ والافاضل والاقرباء. اسال الله يا عم ابو يوسف ان يخلف عليكم الخير. اسال الله ان يجعل هذا العشاء هي صلاة العشاء، أما العشاء هو الطعام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العشاء في ميزان حسناتك يا عم أبو يوسف. أسأل الله عز وجل أن يعلي درجة وجهي. أسأل الله أن يريك في منامك أنت وأمه ما يقر به عيونكما. أسأل الله أن يبارك لكما في ذرياتكما. علمت أن له إخوان كذلك ما شاء الله. أحد الإخوة لقاني على الباب، الله يجزيه الخير، مبين الأثر يا عم، مبين الطيبة ومبين الأدب والخلق، الله يحفظكم. وهذا البلد ما شاء الله تبارك الله يا إخواننا، اللد والرملي ولادة رجولي. وهذا الكلام حط وراء اللي بدك إياه من عناوين رائعة، ولادة رجولي. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذا البلد. والله أننا نحبكم في الله، والله كل الوقت أذكر هذا البلد بالخير. كل الوقت يأتوننا ضيوف لمسجد النور تقريبا جمعة من اللد والرمل، أحباب كرام، فوالله نحملهم الأمانات والسلام. فحافظوا هذا الشيء يا أخوة. شبابنا يا كرام يا أصايل، اللي بفكر يتوب تأخرش، واللي تاب ترتد. ثبت، واحنا بخدمتكم ان شاء الله بلسان الشيخ والشيخ حبايبنا المشايخ الافاضل، بلسان كل شيخ وكل داعي. المساجد مفتوحه، قلوبنا مفتوحه، ارواحنا مفتوحه، عقولنا مفتوحه للشباب. ايش الله سبحانه وتعالى يكرمكم ان شاء الله. اي سؤال، اي استفسار، اي امر. علمت كثير ما شاء الله مشايخ الحمد لله في لهم جهود في حفظ القرآن وتحفيظ القرآن وتعليم الدين. نعم بحاجة الناس، بحاجة الشباب. نكمل المشوار يا شيخ مسعد إن شاء الله يا أبو محمد بإذن الله عز وجل. الله يكرمكم، الله يبارك لكم. عم أبو يوسف الله يبارك في رزقك ومالك وأهلك. إخواننا الله يبارك في أهلكم وذرياتكم. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ظلل على هذا البلد بسحائب رحمتك. اللهم احفظ هذا البلد من كيد الكائدين. اللهم احفظ هذا البلد من شياطين الإنس والجن. اللهم اجعل هذا البلد بلد أمن وأمان. اللهم اقذف في قلوب أهل هذا البلد اليقين بك يا رب العالمين. اللهم رد الشباب إلى الدين ردا جميلا. اللهم اقبل توبة شباب هذا البلد يا رب. اللهم من كان منهم بعيدا عنك فقربه يا أكرم الأكرمين، ومن كان قريبا منك فثبته يا أكرم الأكرمين. اللهم أسبر رضاك على شباب هذا البلد. اللهم أرهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم لا تجعل في هذا البلد شقيا ولا محروما. اللهم اجعل في هذا البلد الرزق عميم، واجعل في هذا البلد الإيمان مكين. اللهم نسألك أن تظلل بالخير على أهل هذا البلد يا رب العالمين. اللهم اجعل أهل هذا البلد على قلب محب لك يا رب العالمين. اللهم اجعل أهل هذا البلد على قلب مؤمن يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذه الليلة في ميزان حسناتنا، وميزان حسنات إخواني الحاضرين، وميزان حسنات من يسمعنا يا أكرم الأكرمين. اللهم رد كل شباب الأمة إلى الدين ردا جميلا. اللهم وفق مشايخ هذا البلد لما تحب ويرضى.
اللهم وفق مشايخ هذا البلد لما تحب ويرضى، اللهم وفق مشايخ هذا البلد لما تحب وترضى، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك أخي وحبيبي وزميلي ورفيق دربي الشيخ حسني اللحام. إخواني الأحبة، إن شاء الله نصلي صلاة العشاء، وبعد صلاة العشاء إن شاء الله يتسنى لكم يتصور مع الشيخ، ورجاء من غير بوس. الزلمة يروح للدار بدون بوس، لا تمصمصوا الشيخ، خلي فيه شوية روح فيه على الدار. رحمة، الله يرضى عليك ورحمة. وين ما يمشي على أي بلد تمسكوا فيش، تقول مسكين إذا تحلوا بعدين، تصوروا معه. بس أول شيء بنصلي العشاء، بارك الله فيكم، بعدين إن شاء الله بتسلموا وبتصوروا مع الشيخ.